بابا والله متت من الجوع، صب لي غدا، متت من الجوع. ها بابا حبيبي، صار تدلل، هسه شوي واصب لك غدا، ماشي حبيبي؟ يلا. راح حيدر قال لي راح اروح للسياره، وصل نص ساعه، راح للشارع لم من المواكب توزيعات وجهي. ها حيدر. غزال. شو بسرعة رجعت؟ قلت راح اروح للزياره. يا اخي انت همين راح تتنمر عن مثل التركي، اخي عرفوا حالتي الله تحكي. غزال، اليوم ابن عمو حيدر يبكي من الجوع، قال ابوي راح يجيب لنا اكل من المواكب، خطيه ما عندكم خبزه. شو سمع حيدر من حكي؟ قال راح اروح للزيارة نص ساعة ورجع، تارس جنطته ترس من المواكب ثوابات. تركي، اول شيء هاي سفره الامام موسى بن جعفر، ياكل منها الفقير والمحتاج. ثاني شيء انت ما تعرف شنو حيدر، حالته كلش يرثى لها، ما عندهم لقمة بالبيت، فلا تتنمرون على هاي الناس اللي تاخذ اكل، هذول ياخذون من سفره الامام، ما ياخذون من ابو واحد. ايمان الله.